سنة 1765 تخيلوا معايا أقوى أسطول بحري في ذاك الزمان، أسطول لويس خامس عشر ملك فرنسا، جاي بحملة قال لك باش يركع المغرب. المدافع خدامة والدخان غطات مدينة العريش، والفرنسيين كيحسبوا أنهم باللي النصر بين أيديهم، ولكن في لحظة واحدة كل شيء كيتقلب، واد لوكوس كيتحول لمقبرة، والقادة والضباط اللي جاو يغزيو المغرب رجعوا أسرى كيبنيو الصوار ديالنا باليدين ديالهم. هذه ماشي قصة من الخيال، هذه حقيقة. فخ العريش المرعب. واش عمركم سمعتوا المغاربة يوما عن الملك الذي تجرأ على تهديد المغرب وبأسطوله العظيم ليعود جنوده في قوارب خشبية مكسرة وأسرائهم يبنون أسوار مدينة الصويرة؟ اليوم غادي نحكي لكم عن معركة العريش، القصة الحقيقية التي لم يخبركم بها أحد في المدارس. عندما تحول نهر اللوكوس إلى مقبرة لغرور فرنسا في منتصف القرن 18، كان المغرب تحت حكم السلطان العبقري سيدي محمد بن عبد الله. السلطان لم يكن يقبل بأن تمر سفينة في مياهنا دون إذن، لكن فرنسا بقيادة لويس خامس عشر غضب غضبا شديد وقرر تأديب المغرب، وأرسل أسطولا مرعبا بقيادة الماريشال دوشوفو. كان يظن أنها نزهة بحرية، لكن لم يكن يعلم أنه داخل إلى فخ الموت. وفي يونيو 1765 الأسطول الفرنسي يقصف مدينة العرائش بعنف، والمغاربة بقيادة القائد المحنك الحبيب المالكي تظاهروا بالانسحاب. وهنا وقع الماريشال دوشوفو في الغلطة القاتلة، أمر جنوده بالدخول في قوارب صغيرة إلى عمق النهر واد لوكوس، وفجأة صمت القصف وخرجوا المقاتلون. نعم، خرجوا المغاربة من بين القصب ومن الخلف ديال الصخور، وحاصروا كل القوارب من كل جانب، والرصاص المغربي كان كيصب كالمطار فوق روسهم، والنتيجة أكثر من 400 قتيل فرنسي وعشرات لم نقول المئات ديال الأسرى. والماريشال دوشوفو يهرب فعلا بجلده وهو مصاب، تاركا خلفه كرامات فرنسا في وحل النهر. لكن الماريشال دوشوفو توفى في نصف الطريق بسبب الجروح البالغة قبل ما يوصل لميناء مارسيليا. السلطان مولاي محمد الثالث لم يقتل الأسرى، لكن ارسلهم للصويرة باش يعاودوا يبنيو داكشي اللي دمر القصف ديالهم. وهذه كانت رسالة للعالم كيقول لهم نحن لن ننتقم، نحن نؤدب ونبني. وبعد عامين لويس الخامس عشر الذي جاء غازيا ارسل قناصل لمراكش كيطلب الصلح، ووقعوا معاهدة 1767 وبشروط مغربية محض. ومن بين شروط المغرب اعتراف بسيادتنا وحماية لتجارتنا والتعامل بالند للند. وهنا بدأت الدبلوماسية الروحية، المغرب كيفرض احترامه وقيامه حتى في عز الصراع. ومعركة العرائش هي الدليل على أن المغرب دائما كان يملك القوة والكلمة، لم تكن مجرد معركة، بل كانت درسا للعالم بأن هذه الأرض لها أسياد كيحميوها. وإذا عجبتك هذه القصة الحقيقية وتتفتخر بتاريخ بلادك، شارك الفيديو وبارطاجي مع أصحابك ليعرف الجميع أن تاريخنا أعظم مما نتخيل.